سلام تعني هبلنا كبرات تخطاتلتنا از بايتنا ميديا ايوم بايتنا ميديا تأمانا اوانا ونزخون حبريتان خبرات تخطاتلتا اب مقراب تنطف زلا ميديا ايوم نچانالنا سبسكرايبر شيرن لايكن بمقوارك تتاوعنا بخبرن عدم نايز علتكو زينا كمز سعبك قريبالهم فانا زتقملان زلو FPV زعينتان درونات اب ETDF ون مئتاوان مرحي تقراين وق ندالا مبالو بتأميتن بحمامن حموشتم إيت زخونو تمزابلت تقراي كم زموتو تاقليسهم فانا كبيد عوض كم زمزقبات حبيرم ما خلاي كوماند فان حيل أجر كم زمسراتا حبيرم كبرات تخطاتلتنا نايزي أمن نايكال أوتن زرزر زينا خناس معكم هنا نمكتتالكم داقيمنا بخوران عدم چانلنا سبسكرايبر شيرن لايك نايترسعو حجنا بزرزرام ኣብ ትግራይ ኣብ ዝርከባ ማዓስከራት ተመዛበልቲ ብጥምየትን ብሕፅረት መድሓኒትን ሰብ ይመውት ከም ዘሎ ተሓቢሮም ብልጽግና ናብ ትግራይ ዝኣቱ ዝነበረ ነዳዲ መድሓኒትን ኩሉ ዓይነት ቀረባትን ጠጠው ከም ዘበሎን ኣምቡላንሳት እውን ብሕፅረት ነዳዲ ምኽንያት ኣገልግሎት ጠጠው ከም ዘበላን ምጽብጻብና ይዝከር ብልጽግና ብዝፈጸሙ ዕፅዋን ከባን ሙሉእ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ከቢድ ሓደጋ ከም ዝኣተወ ዝፍለጥ እኳ እንተኾነ እቲ ዝኸፈ ጽንተት ግን ኣብ ልዕሊ ተመዛበልቲ ይበጽሕ ከም ዘሎ ኣዲስ ስታንዳርድ ሒዝዎ ዝወፀ ዘብጻብ የረድእ ብመሰረት ሓበሬታ ኣዲስ ስታንዳርድ 133 ኣብ ሕጻጽ ዝርከቡ ተመዛበልቲ ብስእነት ምግብን መድሓኒትን ከም ዝሞቱ ዝተፈለጠ እንትኸውን እዚ ቁጽሪ ብኣቆጻጽራ ፈረንጂ ካብ ግንቦት 2025 ንድሓር ዘሎ ጥራሕ ከም ዘጠቓልል ተገሊጹ ኣብ ዓድዋ ድማ ካብ ሕዳር 2025 ብኣቆጻጽራ ፈረንጂ ንድሓር ኣብ ዘሎ ግዜ 125 ተመዛበልቲ ብጥምየትን ብስእነት መድሓኒትን ከም ዝሞቱ ተፈሊጡ እቲ ዝሕዝን ነገር ግን ናብቶም ተመዛበልቲ ዝቐርብ ዝነበረ ቀረብ ብምቕናሱ ዝኸፍአ ጽንተት ከየጋጥም ከቢድ ስግኣት ከም ዘሎ ጸብጻብ ኣዲስ ስታንዳርድ ጸብጺቦም ፋኖ ፍሉይ ዓወት ከም ዘመዝገበን ሓይሊ ድሮን ይጥቀም ከም ዘሎን ተሓቢሮም ፍልፍላት ከም ዝሓበርዎ ፋኖ ድሮን ንስለላን ወታደራዊ ኦፕሬሽንን ምጥቃም ዝጀመረ ቅድሚ 2 ዓመት ኣቢሉ ምዃኑ ዝፍለጥ እንትኸውን ኣብ 2017 ዓመተ ምህረት ድሮናት ንስለላ ስራሕትን ወታደራዊ ዒላማታት ንምዕናውን እንትጥቀመለን ዘርኢ ናይ ቪድዮ ጸብጻብ እውን ይፋ ገይሩ ኣሎ ፋኖ ኣብቲ ዝለቆ ናይ ቪድዮ መረዳእታ ምንቅስቓስ ሰራዊት ብልጽግና እናተኸታተለን ብድሮን ድሮዓት ሰራዊት ብልጽግና እናሓምሸሸን ዘርኢ እዩ ካብተን ፋኖ ዝጥቀመለን ዘለዋ ዓይነታት ድሮን እተን FPV ዝዓይነተን ድሮን ሕጂ ኣብ ኩናት ኢራን ዩክሬን ይጥቀሙለን ከም ዘለውን ሓደ ሰብ በቐሊሉ ካብ ቦታ ናብ ቦታ ዘንቀሳቐሰንን ከም ዝኾናን ተፈሊጡ ኣሎ እዘን ድሮናት ብዋጋ ደረጃ እውን ሕሳራት እንትኾና ኣብ ውግእ ኢራቅ እውን ራዳር ኣሜሪካ ንምዕናው ኣብ ጥቕሚ ከም ዝውዕላ ተፈሊጡ ኣሎ ካብ ማእኸላይ ኮማንድ ፋኖ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ፋኖ ሓይሊ ኣየር እውን ከም ዝመስረተ ተሓቢሩ እዚ ከም ኢለን ሃለዎ ፋኖ ኣብ ጎንደር ዝተፈላለየ ግዝኣታት ብዘካየደ መጥቃዕቲ ብኣሽሓት ዝቑጸሩ ሰራዊት ብልጽግና ሞታትን መውቃዓትን ምሩኻትን ከም ዝኾኑ ተገሊጹ እቲ ብፋኖ ዝወፀ ዝርዝር ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ድራዓት መኻይን ሓዊሶ ናይ ብልጽግና መኽዚን ኣጽዋር ከም ዝመንዝዐን ናይ ንፋስ መውጫ ከንቲባ ሓዊሱ مئت زخون سب سلطان بالسجن نفتح توزع كم زوعلة أنت فليت إذا عوض فانا أب تاريخ فانا ترى أي زي فلت أنا عبي عوضن بمخانو عبيت مع خنات زينة شفان هيوان أيا كم زركبات فليت سلازد ما سراوي تجرايون أنت وحد فانا زوننا عينة الدرونات كم زوننا نيجي زقل زلم إذا كم زيلن حلو جنرال ودوارد تجرايز أريا من مارس حيل تتقيماس تورا رجز أطعم ملاسن حزبان كابز خفص أنت تمكن خالن مخانو جنرال ودوارد قلص كم زقبرة تفليت سراويت تقراين نوح جزا مدلات كجبر كم زان حانز فلت انتخون حججن حزب تقراي بتزل وخونتات قاصل كم زي خالن متقعته كم زي جمرن ايوم اتيسترخوا ومشترا حاوريتا زرد متقعته ايران بلعل هاجرات وشمت عرب قدير حديران اتينا بسالساي سومون زرقت زلو قجت مأخلاي مبرأ لومي تقاريدي أطل علم إيران بلع الحقرات مأخلاي مبرأ تفصمو متقعته ملء ليتي أطل حديرون إيران بفلاي دحرقتي عبدوا وباريس زركب مدبر غازا قداي متقعته إسرائيل مخانو مس أمريكا زت أساسرون زبلتهم عوش مد عرب زركبو مساري ندادن غازن كتهرم مخانات انقغايا بزي مسارات سعود عرب زاقل اتججت كابز جمر زخفاء متقعته كمستفز أما قليس أعلام
ሚኒስተር ምክልኻል ስዑድ ዓረብ ኣብ መላእ ርእሰ ከተማ ሪያድን ምብራቃዊ ዞባታት እቲ ሃገርን 17 ሰብ ኣልቦ ነፈርትን 2 ፕላስቲክ ሚሳኤላትን ከም ዘውደቐ ገሊፆም ኢራን ትማሊ ረቡዕ ኣብ ልዕሊ ራስ ላፋን ኮምፕሌክስ ነዳዲ ዘካየደቶ ናይ ሕነ ምፍዳይ መጥቃዕቲ ግዳይ ዝኾነት ቀጠር ሓሙስ ለይቲ ድማ ዳግማይ ከም ዝተሃረመት ኣፍሊጣ ሕብራት ዓረብ ኤምሬት ብወገና ስርዓታት ምክልኻል ኣየር ንፕላስቲክ ሚሳኤላት كعجت كم زحدر نفرت وجه دما أب سماي كوينن سبع الونفرت كجت ما كم زحدر جليس بحرين ملء ليتي سلسة متنقطات بمهاب حدا جاز تقال عسوات مسألة لي خد اليوم التحساسية سراويت كيوت قدم دقايق أبزوز عامة جلس متقعت مسائلات سؤال ونفرتن كعجت يقالس كم زلا جليس أباس إيحو متقعت إيران على حجرات وشمت عرب جديد حديرم إيران أب قطر زركب 20% عالم لخاوط عرب غاز زشفر راس لافان بمسائل دبدباتو زي أب عالم تزعبية مفري غازية سعود عرب تجزف تكال ندادي سعود أرامكو نخال أوتني أمريكا إنفستمنت زلوام كوبانياتاتن مدقعتي واريدوام قطر كلهم دبلوماسيتاتن وتدراويان سبب سلطان إيران أوش 24 ساعات هاجر لايقوم كوز عزيزان إسرائيل بقام عايز قصارو بلاستيك مسائلات كاب إيران سلسة تقاسو حزبين وشمت مريت بعتي كأتو تاجرون أمريكا تاجزف ناي وجه مركب فارود بزجات أما بارع كابتو زواخت تجديدا سعبين واقع نداد علم كنهر تسبيت جبر زوج أزين أبز حلفو 5 عامات كاب زتر أي خوينات تزخف أكخون كم زخلي جمت علم حبرات عرب إمريت ونملأ بملأ نداد ممراتها مقراص أفليت علم إذا كم زيلن هالوانا هند مركب بمسمر هرمز نداد سعينا كم زحلفت تحبيران إيران دولار نمود أزعل ما سجوم تكم زوسدت زخانة تخان مركب وشمت هرمز كتحلف انتخينا أتي عدقيت نداد بناي تشينا جنزب مالتون يوان كتفص مال لوازبل تأزاز هبا كم زنبرات زفلت أيام أو علامة وسرعة جنزب عبي مسرح سججر ترأيو علام حانتي ونانيت ناي هند زخانة ناي نداد مركب نتن عمتازز أنحب دولار ترهي ناي مخفال سرعة بمسبار بناي تشاينا جنزب يوان كفيلا بوشمت هرمز نختحلف تفايد اللالام ازي فصامزي ات دولار اب عالماوي عداغا زنبره تصعنو انكو حيلي قنس كم زلو زرئي ايام بزحات هاجرات بفلاي هاجرات بريكس كاب صقعتينيت دولار نموصا زغبرو زلو قالسي حدا سقمت نقدميت زي سقومال اوان كوينو تمزغيبالا زي سقمت زي اب قطب امريكان حيل دولارن زلو صلوا زلعله خون كم زخال تنتنتي قلصم باركس كبرات تخطاتلتنا زيناتات زعلات زيمي مسل نيرام او قداي تግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ معوالتات قرن افريكا بزملكت تقص معوالتاتنا بصحكم حدش زخونكم سبسكرايبر مغبار سبسكرايبر زغبركم دما شيرن لايكن بمغبار كتتواوعنا بخبرنا عدم حدش زينا نطلق نوتيفيكيشن نخبصحكم اتا ناي دول ملكت كليك مغبار يترسعون سلام